بالطبيعة 3 points مهمين اليوم، جاو في وقتهم، رجعنا الولا في الترتيب. Malgré l'adversaire ما كانش قوي برشا، mais on a dominé le match. حتى deuxième mi-temps عملنا des occasions malgré وخرنا التالي، والمهم هذاك جبنا 3 points من ماتش ما كانش سهل. Bon، نحب نشكر العباد الكل اللي وقفت معايا، ومازلت ما عملت شيء pour le moment، مازلت برشا برشا خدمة تستنى فيا، وان شاء الله القادم افضل باذن الله ان شاء الله. طموح اي joueur يكون يحمل قميص المنتخب. ان شاء الله مع الخدمة ومع التطور اللي باش نعمله، ان شاء الله يتم استدعاء المنتخب ان شاء الله. 103 joyeux le club. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.